بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني الطلبه والطالبات، كما شفتوا اخر فيديو كان تاع بيوفيزيك شابتر الجوجه. دابا غادي نكمل على البارتي الثانيه في الشابتر الجوجه نتاع البيوفيزيك. غادي نبداو بواحد التمرين تاع لا فيسكو زيتي. كما كتشوفوا هنا عندنا التمرين. دابا نحطو لكم في اللين ولا غادي نحطو باغ ايماج في الفيديو. ليكزيرسيس كيقول لك ان بيل ميتاليك دو 7.5 غرام باغ سنتيمتر كيوب دون ماس فوليميك دو ديسون دو ترافير دو لو دون تيوب دو ميت دو سوغو ابور اتيوندر افوند ان بيل ميت 9 سوغو لوغسكو اون تيب اي رومبلي دو سون. يعني شدينا واحد لو تيب فيه لون، حطينا فيه ديك لابيل نتاعنا كوم سا كوم سا. يعني منين حطينا فيه لابيل نتاعنا ضربات فور اكزامبل واحد الارتفاع اش، يعني تكون هبطات مثلا لهنا، يعني هذا الارتفاع اش في واحد المده زمنيه اللي هي 2 سكون. عاودنا نفس لابيل ميتاليك نتاعنا، ولكن حطيناه في واحد لو تيب فيه لوسون. ضربات عاوتاني نفس المسافة، ولكن في واحد تي ايتيغال 9 سكون. عطاوني لا ماس فوليميك نتاع لابيل ميتاليك. واش عطاوني اخر؟ قالك كالكولي لي فيسكوزيتي دو سون سي سا دونسيتي اي دو 1.06 اي لا فيسكوزيتي دو لو 10 اس ناقص 2. يعني قالوا لي غنحسب لا فيسكوزيتي نتاع لوسون. وانا واش نعرف اون جينيرال ان لا فيسكوزيتي واش تساوي وقيله 2 اير او كاري عامل لا ماس فوليميك نتاع لابيل ناقص لا ماس فوليميك نتاع الليكيد جينيرال كيما كان الليكيد نتاعي فوا لا كونستانت جي سور 9 في ليميت سور لا سميتو السرعه. يعني واش ندير دابا؟ نجمع المعطيات. كيفاش ندير؟ انا غادي نحسب غادي نخدم بكل فيسكيزيتي. يعني غادي نخرج لا فيسكيزيتي دلو بوحدها ولا فيسكيزيتي نتاع لوسون بوحدها كما كتشوف دابا. يعني نفس العلاقه غادي نكونوا ديجا عارفينها. غنبداو مثلا بلو لا فيسكوزيتي دلو هي 2 ار او كاري عامل لابيل لا فاز فوليميك نتاع لابيل ناقص لا ماس فوليميك نتاع نتاع لو الليكيد هو لو في هاد الحاله هادي فلا كونستانت جي سور في نتاع لو عاوتاني، حيت كل واحد عنده في نتاعو. يعني في نتاع سميتو نتاع لابيل في لو ماشي هي نفسها اللي كاينه في لوسون. دونك واش ندير؟ غادي ندير التناسبيه جود هذا في هذا يساوي هذا في هذا. دونك لا فيسكوزيتي دلو فوا 9 لا فيتيز ايتيغال 2 ار بيل موان لا فاس موليميك نتاع لو فوا جي. واش علاش درت انا هاد الطريقه؟ باغي نخرج انا هاد الجي، حيت هادي لا فيسكوسيتي دلو بوحدها ودلوسو بوحدها، الفيتاس بوحدها ولوسو بوحدو، لافانس فوليميك د الماء ماشي لا ماس فوليميك نتاع لوسو. انا خصني شي كونستونط باش كيفاش ندخل علاقه في علاقه، ندخل لا فيسكوسيتي نتاع الماء في لا فيسكوسيتي نتاع لوسو باش نخرج لوسو. دونك داكشي اللي غادي ندير هنا. غنخرج الجي، نخرج هاد الجي من هنا. واش تعطيني؟ راح تعطيني لا فيسكوزيتي نتاع لو فوا 9 الفيتيز نتاع لو كذلك سور اش سور 2 اير عامل ميتو. يعني قسمت على هذا الرابور لابيل ناقص لو صافي. ونحافظ انا على هذه غادي نحافظ عليها. واش ندير؟ نجي نطبق نفس الميثود على ياش على لا فيسكوزيتي نتاع لوسون اللي كذلك هي 2 اير كذلك عامل لابيل ناقص عاود لا ماس فوليميك نتاع لوسو هو اللي كيت في هاد الحاله فوا جي ديما كتبقى كونستونط 9 فوا في تاع لوسو. عاوتاني ندير سميتو هذا في هذا. واش نخرج؟ غادي تخرج لي ديريكت، نكتبها ديريكت. يعني غتكون جي ايتيغال لو 9 لوسو. راه غلط، لوسو على 2 اير او كاري
لابيل ناقص لا ماس فوليميك د لوسون. داكشي واش درت هنا، يعني هادي واحد وهادي جوج، يعني لا ميثود باينه. داكشي اللي عندي انا في لاكوريجين تاعي كيما تبان لكم. واش درت؟ شديت غير هنايا انا بديت بالعكس، بديت بالعكس. يعني ها انت عندي لا فيسكوسيتي د لوسون هي جوج ار او كاري مضروبه عامل لي لا ماس فوليميك تاع لابيل ناقص لا ماس فوليميك تاع لوسون مضروبه في جي سور 9 في لا فيتيز. واش درت هنايا؟ خرجت الجي كيما خرجناها دابا، يعني هذا في هذا يساوي هذا في هذا، تعطيني 9 فيتيز ان لا فيسكوسيتي د لوسو كتساوي جوج ار او كاري عامل لا ماس فوليميك د لابيل ناقص لا ماس فوليميك د لوسو فوا جي. شنو درت؟ خرجت الجي كيما شتي الرابور، ها هو عاوتاني نفس الطريقه دلو ياك. غادي ندير لا فيسكوسيتي كتساوي كذا الى اخره، نخرج عاوتاني الجي. دونك الجي كتبقى هي جي تساوي هذا الرابور، جي تساوي هذا الرابور. انا علاش داير هاد الخدمه كامله نحفيو بها راسنا باش نديرو في الاخر، يعني من حقك، يعني الجي كتساوي الجي تساوي شي لعبه والجي تساوي شي هادي. دونك هاد اللعبه تخربي غتساوي هادي. داكشي اللي راح ندير انايا، بما ان الجي تساوي الرابور نتاع 9 فيتيس 100 فوا لا فيسكوزيتي نتاع لوسون سير واش سير جوج اير عامل لا ماس فوليميك نتاع لابيل موال لا ماس فوليميك نتاع لوسون. الجي اصلا تساوي الرابور الاخر اللي هو عاوتاني 9 فيتيز نتاع لو فوا لا فيسكوزيتي نتاع لو سير جوج اير او كاري بيل لابيل ناقص لا ماس فوليميك نتاع لو. واش ندير انا؟ علاش تنقلب على لا فيسكوسيتي د لوسون. دونك غادي نخدم غير بهذا الرابور. اصلا انايا المتساويه ولا التناسبيه خصني ناخذ فيها غير جوج ديال الطرفين ماشي ثلاثه. جي تساوي هذه وهذه تساوي جي تساوي هذه تساوي هذه، دونك هذه تساوي هذه. غادي نخدم دونك غير بهذا الرابور هذا وصافي. دونك غادي تولي عندي غادي نضرب هذا في هذا وهذا في هذا، تولي عندي 9 في د لوسون لا فيسكوزيتي اللي راني نقلب عليها نتاع لوسون مضروبه في هذا اللي هو جوج اير او كاري عامل لي لا ماس فوليميك د لابيل دلو. واش يساوي 9 لا ماس الفيتيز نتاع لو في لا فيسكوزيتي نتاع لو فوا جوج اير او كاري لابيل موان لوسون. دونك واش ندير؟ غنخلي انا غير لا فيسكوزيتي د لوسون نقسم على كلشي. منين نقسم على كلشي تما غتبقى غير لا فيسكوزيتي نتاع لوسو وكلشي راح يمشي يهبط لي لتحت. يعني غتبقى 9 في دولو فلا فيسكوزيتي دولو فوا جوج اير او كاري فوا لا ماس فوليميك د لابيل لوسون كذلك. ونقسم على هادشي اللي هنا 9 لا فيتيس دوسون ياك فوا جوج اير او كاري عامل لا ماس فوليميك نتاع لابيل ديما حاضره لا ماس فوليميك نتاع لو. واش تلاحظ هنا راح طرح لك جوج اير تمشي 9 مع 9 الفيتيز مع الفيتيز ما تمشيش. علاش؟ الفيتيز اللي كاينه في لوسو اللي كتقطعها اللي كتستغرقها لابيل في لوسو ماشي هي اللي في الماء. دونك غادي يبقى لي هذا الرابور كيما هنا. دونك من واحد كيما درت انا سميتها واحد، سميتها الاولى واحد جوج راح تبان لكم واحد جوج. دونك من واحد وجوج جي تساوي الرابور الاول كيما درت هنا وصافي. الرابور الاول تساوي الرابور الثاني واختزلت، وملي اختزلت بقى لي هذا الرابور هذا اللي راه شاط لي هنايا. دونك غتبقى لي لا فيسكوزيتي نتاع لوسو تساوي الفيتيز نتاع لو فوا لا فيسكوزيتي نتاع لو عامل لا ماس فوليميك د لابيل ناقص لا ماس فوليميك د لوسو كيما كتشوف هنايا على لا فيتيز نتاع لوسو سور لابيل ناقص لو. واش نعرف انا ان لا فيتيز شنو هي؟ لا فيتيز هي دي سور تي. دي هي المسافه يعني اللي قطعها. وانا واش عندي هنا كيما كتلاحظ هذه هي المسافه. هذا الارتفاع اش هي اللي قطعها، يعني قطع من هنا، قطع من نقطه الوصول. يعني حطيت الكره هنا قطعت واحد المسافه هنا، هذه اش تساوي دي في هذه الحاله. دونك لا فيتيز غتكون في تساوي دي سور تي. الدي راها ما عارفينهاش، ما عطاوهالناش، تي عطاوها لنا. دونك الدي غادي نكتبها غير هكاك. داكشي اللي راح درنا هنايا. واش درنا؟ دي
ها انت كيما كتشوف في ايتيغال دي سور تي دولو، عاوتاني السرعه نتاع لوسو هي دي سور تي نتاع لوسو. نرجع لهذا الرابور هذا ديجا خرجته، ونرجع لا فيسكيزيتي هي دي سور جوج علاش نرجعو للتمرين. ها انت هنا شنو غادي نتاعلو، غادي السرعه نتاعلو دونك غتكون دي سور تي دولو راه ديجا خدمناه، هو جوج سكون فوا 10 أس ناقص جوج، ها هي عطاوها لي هي لا فيسكيزيتي نتاع سميتو 7.5 في 10 أس 3. منين جات هي لا ماس فوليميك نتاعاش نتاع لابيل منين جبتها، راه ديجا درنا التحويلات في الفيديو اللي فات نعاودولها. عطاوني انا 7.5 غرام ان سنتيمتر كيب، وانا واش نعرف ان كل ان سنتيمتر كيوب فيه 10 أس ناقص 6 متر كيب. ياك واش قلت لك انا ديك المره في الفيديو اللي فات 7.5 غرام دونك على 10 أس ناقص 6 متر كيب. هذه منين تطلع تولي موجبه 7.5 غرام باغ متر كيب. هنا 10 أس ناقص هنا 10 أس 6 تولي أس 6، ولكن عندك انت الغرام خصك تحولها للكيلوغرام. يعني لا ماس فولوميك اللي تفرج الفيديو اللي فات يعني ديما كتكون بالكيلوغرام باغ متر كيب، يعني 10 أس 6 هي نتاع المتر كيب، ولاني 7.5 نضربها في 10 أس ناقص 3 باش تولي للكيلوغرام. من تما راح تمشي ناقص 3 مع 6 غتبقى لي 7.5 في 10 أس 3 كيلوغرام باغ متر كيب. داكشي اللي درناها، هي كانت عندي 7.5 غرام سنتيمتر حولتها. غتقول لي هذه نتاع لوسو، عطاوني لا دونسيتي كيما هذه حتى هذه شرنا لها في الفيديو اللي فات. كيعطيوك لا دونسيتي نتاع واحد لو كومبوزي اكس. لا دونسيتي نتاع لو كومبوزي اكس هي لا ماس فوليميك نتاعو على لا ماس فوليميك د الماء. لا ماس فوليميك د الماء هي واحد، دونك لا دونسيتي تساوي لا ماس فوليميك. دونك في هذه الحاله واش تساوي؟ دونك دي اكس تساوي لا ماس فوليميك دي نتاع لوسو تساوي لا ماس فوليميك نتاع لوسو تساوي 1.06، ولا ماس فوليميك العاديه كتكون بالكيلوغرام باغ لتر. انا خصني نحولها لاش المتر كيب، وانا كنعرف ان لتر يساوي 1 ديسيمتر كيب، و 1 ديسيمتر كيب يساوي 10 أس ناقص 3 متر كيب. دونك غادي تكون هنا 1.06 كيلوغرام 10 أس ناقص 3 متر كيب، تطلع الفوق تولي موجبه. داكشي اللي عندي هنايا في التصحيح 1.06 10 أس 3. كذلك لتحت 1.10 أس 3 نتاع الماء. كذلك هنا عندي السرعه على فيتيز نتاع لوسو هي دي اللي قطعها سيغ لا تي ها هو كيما كتشوف انا كنت نزلت انا المعطيات لوسو راه ما شرت ليهاش كنستسمح. تي لوسو هي 9 سكون، دي نتاع لوسو هي 1.06 دونك هي 1.06 كيلوغرام باغ لتر، خصني نحولها للمتر كيب. انا درت لها التحويل هنا راه باين. تي نتاع عاوتاني لو هي جوج سكون، لا فيسكوسيتي لو هي جوج 10 أس ناقص باوس. لا ماس فوليميك نتاع الماء هي معروفه اللي كنعرفوا 1 كيلوغرام باغ لتر، خصني ضروري نحولها للمتر كيب. دونك داكشي اللي درت هنا. وراح دابا منين درت الرابور نتاعي دي سيغ جوج دي سيغ 9 يعني غتمشي لي دي مع دي، وكما كتلاحظ الا مشات دي مع دي غتبقى 1 على 2 على 1 على 9، يعني غادي يوقع الكونطرير. 9 حيت عندها الكسر هنا طلع الفوق والجوج تهبط لتحت ولا اللي ما فاهمهاش يخليها هكا يطبقها في كاليكاتريس ديريكت هكا. دونك وغادي تخرج لنا 4.45 في 10 أس ناقص 2 باوس. وكنتمنى الى حدود هذا التصحيح هذا يكون اي واحد يكون فيكم فهم التمرين، واللي ما فهمش التمرين ولا ما فهمش التحويلات ولا اللي ما فهمش فيه شي حاجه يخليها ليا في لي كومونتير ولا يخليها ليا باغ ميساج، راه غادي نخلي اللينات في الديسكريبسيون. وشكرا. الفيديو الجاي اللي غادي نكملوا فيه البارتي نتاع البيوفيزيك نتاع الكور.